السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنىكم تكونوا بالف خير ان شاء الله. مبروك عواشركم اللي يلا يشوفني اول مره، مبروك عواشرك، رمضان كريم. كنتمنىكم تكونوا بالف خير ان شاء الله، وكنتمنى لكم السعاده في حياتكم. اليوم جيناكم موضوع جديد، موضوع جديد اللي هو على تسويه الاوضاع بالنسبه للمهاجرين اللي في ايطاليا. كما كتشوفوا في العنوان، شي حاجه راه ما كنديرهاش بان باش نظهركم ولا باش تدخلوا تشوفوا، يعني باش تدخلوا تشوفوا الفيديو باش تثير الانتباه ديالكم. انايا يعني فاعل الخير، كما يعني تصنت الاخبار وشفت وتيقنت بان الاخبار فري، جيت نشاركها مع خوتي. كما حتى نتوما غادي تفرجوا، اللي غادي يهمو الامر غيتفرج، اللي ما غيهموش الامر ضروري غيكون واحد من الصديق ديالو ولا من العائله ديالو اللي غيوصل ليه المعلومه كما وصلتها لاخي ولا اختي الكريمه في الفيديو هذا. الفيديو هذا بان ايطاليا قبلت القانون ديال ساناتوريا، اللي هو قبلت يعني فيرمات عليه ما كاينش يعني بلا رجوع. هاد القانون هذا غادي تبغوا تعرفوا امتى غادي يبدا هاد التسويه هادي، امتى واش والشروط وكل شيء. هادشي غادي نقوله لكم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا، ونقول لكم بالتدقيق ان شاء الله. اخوتي، حاجه ثانيه هي اللي بغا نقول لكم واحد المعلومه اللي هي بسيطه بالنسبه للناس اليوتيوبر اللي غادي يهضروا على هذا الموضوع هذا. اولا غادي يهضروا بان راه ما كاينش لا كذوب، وهذه راكم عارفين في اول فيديو مني كتكون يعني شي اخبار ولا شي حاجه كتسمع كي نوض يدير لك شي فيديو بان راه لا، وهذه ديما هو تيمشي ضد، ومن بعد ملي كيسمع اخبار جديده بان راه بصح يعني راه كاينه التسويه هذه وداروا تسويه للجميع، وبان ايطاليا قبلت على هذا القانون ديال ساناتوريا، عاد كيقول لك خوتي راه اليوم راه هذه وراه بصح وكذا وكذا وكذا. يعني كنقول للبنادم يعني ما تسمعش، يعني ما تسبقش الاحداث وتنوض دير فيديو. علاش غدير فيديو بانك انت ما عاطي حتى شي معلومه يعني ضد؟ سمع بان كاين المعلومه بان فري، عاد نوض دير فيديو. ما يمكنش لك انت ما عارفاش واش فري ولا هذه سامعه يعني سطحيه وانت تجي دير فيديو. ما اسمح لي، ما يمكنش نعطي للبنادم شي معلومه وانت ما متاكدش منها. المهم اخوتي، الاحزاب الايطاليه منهم الموافقون ومنهم المعارضون تجمعوا، داروا اجتماع ووافقوا على قانون ساناتوريا. شنو هما الاسباب اللي خلات الحكومه تقبل هذا القانون ديال ساناتوريا؟ اول حاجه تيريزا بيلانوفا اللي بطلب الاستقاله ديالها لو كان ما قبلوش هذا القانون هذا. ثاني حاجه الكنيسه حتى هي عطات الرأي ديالها بالنسبة للمهاجرين. ثالث حاجة المنظمات الإنسانية أو الحكومية اللي كتوقف مع المهاجرين واللي كتساند المهاجرين واللي كتساعدهم بزاف حدنا الآن دابا، حتى هي ضغطت ضغط كبير على الحكومة. ثالث حاجة ولا رابع حاجة ما بقيتش عاقل، هما الأرباب العمل، يعني اللي باترون تا هما اللي تيكونوا اللي عندهم ملاك الاراضي ولا عندهم يعني الخدمه بزاف، تيشوف بان يعني الاملاك غتمشي في الدمار والمصالح ديالهم غتدمر، حتى هي زادت بزاف، ضغطت على الحكومه الايطاليه. وكذلك الحكومه الايطاليه كتشوف بان الفلاحه ديالها غاديه كذلك في الدمار، حتى هي بزاف ديال الناس كيتسناو في هذا الفيديو هذا يعني الوقت امتى غيدفعوا الملف ديالهم على حسب الاوراق ديالهم. الوقيته اخوتي هي 1/6/2020 حتى 15/7 ديال 2020، المده شهر ونص، يعني شهر ونص باش غتدفع فيها الملف ديالك. دابا غادي نطرقوا يعني شنو هما الحوايج اللي خاصك تدفع في هذا الملف هذا. المهم اخوتي، قلنا اخوتي شنو هما الحوايج اللي خاصك تجمع في هذا الملف هذا باش تدفعوا. اول حاجه اخوتي خاصكم كونطراتو لافورو. كونطراتو شنو كتعني كونطراتو لافورو؟ كونطرا دو ترافاي، عقد عمل بالعربيه. هذا عقد عمل يعني هضرت عليها الحكومه بالنسبه للزراعه، وزادوا عليها ثاني حاجه اللي هي مزيانه هي الموارد المائيه.
يعني الموارد المائية بالنسبة للصيد، صيد السمك، بالنسبة لتربية المواشي، بالنسبة لتربية الحيوانات، تربية النحل. مثلا بحال قلتي حاشاكم مثلا كنجمع الزبل الابقار كنعطيهم الماكله يعني في شي فيرما، يعني حتى هادو يمكن لكم تدبروا على الكونطرا ديالهم، تدبروا على الكونطرا ديالو وتدفعوا حتى هي. وثالث حاجه اللي زادوها اللي حتى هي يعني راه ما داروش غير حاجه واحده صراحه، زادوا جوج حوايج اخرين بالنسبه لهاد الشروط هادو. ثالث حاجه اخوتي هي مساعده الناس في المنزل. شنو كتعني؟ هي مثلا بحال شي واحد معوق يعني ما تيقدش يعني يتحرك، بالنسبه للمسنين حتى هما تيكون مثلا واحد المسن بانه عايش بوحدو، ما عنده لا والديه لا ولادو، كتمشي كتخدم عنده، يعني كتجيب ليه الماكله، كتعطيه الماكله، كتعطيه الدواء ديالو. بالنسبه للعجزه حتى هي ستكون واحد الشركه اللي خاصه بهاد دار العجزه اللي كتكون هي يعني كتكون مكلفه بها الحكومه ولا كتكون بريفي. هاد الشركه هذه كتمشي عندها، مثلا انا مشيت لعندهم باش نخدم معاهم، تعطوني مثلا البروغرام شنو هو، تعطوني طوموبيل تيقول لك مثلا سير لهاد الجهه هذه غتلقى فيها واحد رجل مسن ولا مسنه، غتعطيها الدواء ديالها، غتجيب لها الماكله، شنو خصك دير لها، شنو خصك. هنايا كذلك يعني تيكون عندهم يعني فروع كتمشي نتايا كتخدم في هذا المجال هذا. يعني يا اخوتي حتى هذا مزيان بالنسبه للقيتو الكونطرا ديالو تخدموا فيه ان شاء الله. تقديم السعر ديال هذا الملف هذا هو 450 الاورو اللي غادي يخلص عليك الباترون ديالك ملي تبغي تقدم الطلب ديالك. شكون اللي غادي يستافد من هذا القانون هذا؟ اللي عنده بروفا قبل من 8 مارس 2020 يعني حدوا التوقيت، يعني 8 مارس اي حاجه يعني خاصك تبين بان راك قديم، عاد غادي يقبلوا لك الطلب ديالك. بالنسبه للقديم وبالنسبه حتى للجديد، اللي جديد وجا قبل 8 مارس 2020 حتى هو غادي يقبلوا لي الطلب ديالو. شكون اخر اللي غادي يقبلوا لهم الطلب عاوتاني؟ بالنسبه اللي كان عنده الاوراق وحيدوهم لي، يعني حيدوا لي الاوراق حتى هما هادو غادي يقبلوا لهم الطلب. وبالنسبه اللي ما غيقبلوش لهم الطلب، هي ملي غادي تجي تبغي تقدم الطلب ديالك قبل يعني من بعد 8 مارس، سمحوا لي من بعد 8 مارس بغيت تقدم الطلب ديالك ما غاديش يقبلوا لي. بالنسبه راه داروا لائحه كبيره اللي ما غاديش يستافد من هذا القانون هذا، اللي ما غيستافدش. بالنسبه اللي تيبزنس في الوراق راكم عارفين وشدوه في الحبس على هاد القضيه هذه، على قضيه مثلا الدروغه، مثلا حصلوك شي نهار، ولا اللي تيهرب مثلا المهاجرين، حتى هي يعني بزاف الحوايج هذه دارهم في هذه اللائحه هادو ما غيستافدوش من هذا القانون هذا. المهم اخوتي بغيت نقول لكم واحد القضيه بالنسبه للناس اللي كاينين في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس، بلا ما يعني تعذب راسك وتسمع القانون بانه تفتح وتجي يعني تبغي تجري، يعني تقول خاصني نزرب باش نكون انا في ايطاليا ولا هذه، وحتى الحراك حتى هو غادي يسمع بحالك يلا زيد طلع انا غندبر لك مثلا على كونطرا، انا نحركك انا هذه ويدي لك الفلوس ديالك وتبقى الله. هادشي نصيحه مني لله، اما كرهني ولا بغيني هذاك شغلك هذاك. المهم انا القانون انا قلت لك كيفاش داير وقلت لك الشروط ديالو. بالنسبه اللي كاينين في اوروبا هنايا وبغى يدير بروفا بانه كان قبل 8 مارس، راكم عارفين بلا من يعني نقول لكم شي حاجه، نتوما راكم عارفين ايطاليا وما ادرك من ايطاليا، ما راكم عارفين الترافيك وداكشي اللي تيوقع في ايطاليا. مهم الله يسهل عليكم هادشي اللي غادي نقول لكم. انا اللي عليا غادي نقول بالنسبه للشروط وشي حاجه اللي غتفيد يعني كاع خوتي اللي غتفيدهم. انا جيت نبارطاجيها معكم وما نخبي حتى شي حاجه، انا جيت هنايا باش نبارطاجي معكم شي حاجه اللي فري، شي حاجه اللي بصح، ما غاديش نجي نكذب عليكم ولا شي حاجه ونقول لكم يعني اللي ما كايناش باش ندخل لي في. انا حاجه هنا اللي باغي هنا هو نفيد، انا ما باغيش حتى شي واحد اللي يعني يبقى في دار غفلون ولا كاين لورا. والقانون راه تقبل عليه، راه تقبل بانه يعني صافي تاكوردا هذا القانون هذا، ما غيجيش شي واحد يبدي يعني تسمعوه في شي قناه اخرى بانه لا راه ما كاينش. هادشي راه كاين اخويا، ما هادشي فري.
المهم اخوتي كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله، وشي موضوع جديد ان شاء الله. وكنتمنى لكم السعاده في حياتكم، والله يسهل عليكم اخوتي مني انا وجبد كاع اخوتي كيف ما كان النوع ديالو ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم اخوتي، والله يعاونكم.